أنصحك تجرب شاي الكاموميل أو شاي زهرة البابونج في روتينك المسائي ده، لأنه مشهور بالترانكيلايزر إفكت، تأثير مهدئ في الأعصاب. ده غير إن ليه فوائد تانية كتير، زي إنه بيدعم المناعة لأنه غني بمضادات الأكسدة، بيظبط نسبة الكوليسترول في الدم، مضاد للالتهابات، وبيقلل من آلام الدورة الشهرية. مشاريب الأعشاب حاجة بسيطة ومتاحة تقدر تحافظ بيها على صحتك